ادبسز. لكن بويه خاويلك رجل من طايفة مرسس، وبالك من صديق ضحك دوم وياك، خاف عليك يطلع بالمشي من دس. خاويلك رجل من طايفة مرسس، وبالك من صديق ضحك دوم وياك، خاف عليك يطلع بالمشي من دس. كثير الناس مظهر بي تغش الناس، واذا ترجع الاصل مثل عرج الخس. كثير الناس مظهر بي تغش الناس، واذا ترجع الاصل مثل عرج الخس، مثل الغمز للطالوم وبيدك بيت المحبس. مثل الغمز للطالوم وبيدك بيت المحبس. وبكيدك وضح محابسك والبار، وقطع هروج قلبك ولك، وحرك الحكي المقيول والبيت لك مكتوب وقت الابوذيه. برا سمع حكي الرجال وما وعد تفسير، وقال الحكي هذا مو علي على الغير. قلت كلمات بيها وقوه بالتعبير، وشبهت الرجال وقلت مثل الطير. تصحبومه فقر وتعلمك على وكبت الصقر لا ما عرف تقصير، يطير على الشديدة وما يهبط راس، ولا همه وقتها شلون ريح الدير. وبعد عندي كلام على الرجال هواي، ما فلش يا خوتي ولا رد التبرير. وحق جفوف ابو فاضل، وعينه ربينا على الوفا وعلى العز، وعينه يا وسفل كنت عارك له، وعينه غفلة ولن تبقت الثور بيه. اسولف سالفة وارجوك بيها اهتم، بالك من صديق الماين على البيت، خاف من كذب وياك متحزن. اسولف سالفة وارجوك بيها اهتم، بالك من صديق المين على البيت، خافا من كذب وياك يتحزن. الخبيث قبال وجهك كان اخوك يصير، بس تدرب قفاك عليك ينقط سم. الخبيث قبال وجهك، قبال وجهك كان اخوك يصير، بس تدرب قفاك عليك ينقط سم. هاو سم الحي شويانا وين من سم بنادم، سم الحي شويانا وين من سم بنادم، سم الحي لا تتكبر بين الناس، لا تتبختر بين الناس، خاف اول واحد تخسر، وخاف انك توقع ويشاطر ويطيحك يمه وتتعثر، ومن تعثر توقع ما تقدر تجيب الثوم على الحلقوم ودنان تحسبه ويا العنبر. اي ومن هو القلك وتضيع سنينك وايامك، وبالتالي تنوح وتتحسر، ومن هو القلك قلبك تفطر ما يهتز وما يتغير. ايه ما يهتز وما يتغير، انت طايح بيها لوحدك، ولوحدك زيدت همومك، وش بيدي وما اقول لك بيدي، من تتهدم لا مالوم، وحسبالك تربح بالتالي وتشيع افكارك وعلومك. ارجع يم امك واحكيه، وظل العب وتلهب ثومك، وبثواب المرحوم الحجي وسع لا يبس حلقوم. طينك هلي الحر وخوات، ومو شال الخذ الباط، وخوات هواي اخوان صاروا لي وخوات، ومثل غربين انا ورمل بيه، مثل غربي بيدي ورمل بي خير، يطيح الزين بيهم يجل السامع والخنيث يكر، وكو بيهم مجلب بالدليل يرر، والله وكو بيهم مجلب بالدليل. واضح كل شي مثل الشمس ما خاف، وبعدني بعافية والعقل. يجل سامع انا من الخوش زلمة ابد ما خاف، اخاف من الخبيث يغدر بيه. اقرا وقلب التاريخ شوف ايش كاتب العراف. الزين يلومسك بالضيج منه لا تجن وتخاف، وعيد اللي يجبل على الناس ما ظن عيد، كون هلاله ما ينشاف. الما خوش بالك تبني خوه وياه، يحسب لك حساب القطن والنداف. الما خوش بالك تبني خوه وياه، يحسب لك حساب القطن والنداف. صوب الاغم جدمي ابد ما خاف، لان وزني ثجيل وزاد ما خاف. صوب الاغم جدمي ابد ما خاف، لان وزني ثجيل وزاد علي لو طبقة الكترين ما خاف، والشماتة تحيط بي. عاش حلقك زمان لم علي خيل وخيال وخلاني درك. اسمع عمي اسمع، اشولك ما خاف وانا الهادوت طول العمر. تخين في عيني يا نفل ما خاف، اذا خفيت قول خفيف فيه. انواع الشعر كل من بلون ممتاز، وانواع الطيور هواي باشا بتلقى بيها وبوم تلقى وباز. اذا الكل من مهنته بنادم بدنيا، تاجر تلقى بيها وبايع وخباز. وانا امتلك مهنة الهوسه بالميدان، بالميدان عندي انجاز. وانا امتلك مهنة الهوسه بالميدان، بالميدان. هاو بس لاهل النيبان هو دوم هو، بس اهل النيبان هو دوم هو، بس اهل النيبان هو دوم هو. ميز مين متمكن ولو كان، وحجيك صار بعله، والامكان بالميدان لي هيبة، والامكان غصبا ما عليك بكل ثنيه. انا الطبع بحلقي خل شهد لي، ولا واحد من اخواني. صحيح الوقت طقني بس شهد لي، قان الساس مرمر بالثنيه. انا يلنا الوقت لو راد مالاي، ولاجل الزينة بذله بزود، بس كونه بيوم الضيج مالاي شلون يلوج واحنا على الوطية. احنا العلمينا الوقت قدر يدور، وكضينا الحرام نشتف الناطور، ما نرضاش بوم الصيد ويا صقور. اذا صار الحج يا صاحبي مكشف، الحر تكفي الاشارة خاف لا نزلف. اذا صار الحج يا صاحبي مكشف، الحر تكفي الاشارة خاف لا نزلف. المال علوم بينه وما إله مقعد، من يتعرض النهواي يتكلف، ومن نزعل عليه وبيه نتحلف. قوافة فوقنا تفزع عليه تنتف، وعلي هو وزمرته بليلة تفهم زف. هاو من نسيب عليه نعور حيل نعور، من نسيب عليه نعور حيل نعور، من نسيب عليه نعور حيل نعور. اذا تحسب تريد حساب بالايام، اقلام خلصتها بكثر عمرك، واذا رايد تصير بهالوقت جدام، روح انشد الوادم هي اللي تخبرك. حكيت اذا تحسب تريد حساب بالايام، صار مزوضب ودقت صفارة مسودا ما عقل فاهم، صفارة دومه بالشعر ياخذ صفارة وهسه يريد يرجع. صار زواد بالميدان دقت صافرة الانذار، واللي عنده عقل يوعاش. تشرد ما يظل محتار. ايش عندك من حكي يا فلان؟ قول ايش عندك انت اشعار، وانت بالشعر كسلان جبتها اصفار ويا اصفار. اذا تحسب تريد حساب بالايام، اقلام خلصتها بكثر عمرك، واذا رايد تصير بهالوقت قدام روح الشد الوادم هي اللي تخبرك. حكيت اشعار من زغري انام هوال، واذا قصدك تزامط ينتقص قدرك. انا لهوست من عمر 10 سنين، هسه تقول لي انا صرت من حلك، ولك بعدك صغير وما تقيش وياي. العتب مو يمك انت، العتب علقلك. لو يومية ماخذ حرف من بيتين، هسه بيات عندي توزن بثقلك. يا هالوحده لك تحكي وتطم ميدان، طحت بورطه خايب ما حد يفلك. هاي ساحة الميدان بس للزين، ما تقبل جهالي تريد هجلك. واذا رديت وتقل الشعر موزون، هسه انا اقول لك ليش واشرح لك. القديم ويا الشعر يحكي الحكي بتدبر، والبعده جديدة وزانه تستهلك. اذا اساس الشعر موجود من سنين، شلون تريد تصعد ساس مو لهلك؟ الجديد على الشعر بايد ملحله، ولا يترس حكي. بعد كاب خلينا سؤال. الجديد على الشعر بايد ملحله، ولا يترس حكي موزن. اذا اساس الشعر واضح مو لحله، ولا يحكي ويقول الساس لي. يكون الشاعر من يقول بي الزود، بيساس الشعر ماخوذ من العود. حكي الوالد اعوفه اهاو القوة، تبين من ساسه والقوه، تبين من ساسه والقوه. لك فيس الصقر بالبومه. يا وليد احنا رحمة الله على والدك. حفظ ضيفه. طبع عد المعزب دوم، ندري يرحب بضيفه، مو يحكي الحكي المنقود يا خويا وينسف بسيفه. طبع عد المعزب دوم، دوم يرحب بضيفه، مو يحكي الحكي المنقود يا خويا ويدهن بسيفه. اذا رايد حكي الموزين كل من ياخذ بحيفه، ياخذ جابته امه معلم ولا يقرب درس واحد. معلم عم كم واحد مسى واصبح معلم، تعرف امه وابوه اخته واخيه. وانا القى انا استاذ بالميدان يحكي ويهز ذرعانه، خليه يتوسط الميدان ويصيح بصوت هذانه. بشرط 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 كون الحكي يا عضاي ما له ولا افضل. خلنا نكمل. كمل يلا. بشرط يا عضاي كون الحكي مو بوق، بشرط يا عضاي كون الحكي ما له ولا افضل. حال قال استاذ يبين ومن زوده بحاله قال استاذ يبين. يلا 5 دقائق بس، 5 دقائق. لا 5 دقائق كافي. يلا رحمة الوالدين.